اللولوي شيراز في السجن، ناقص واحد في الدعارة، ناقص واحد في الدعارة. مادموزيل افرحي، اللولوي راهي في السجن، c'est bon، دارت على واش دخلت، هذه هي الحكاية. زعما انت مقلقة، ما تقلقيش بنتي. La cause elle a خبش de police، هاكي شايفه خبشت la police. قط، ما فهمت انا هذه قط يا اخي، زعما حنينه، عندها البطبوط وعندها la forme، تبان gentil garçon، وكي تهضر تبان حنينه. Salut حباباتي، salut حبابي، je suis aux Champs-Élysées. يا يما فارس النهر يهضر en personne. كيفاش نديرو لك انت يا شيراز ودوك في السجن؟ كيفاش الحكاية؟ ندخلو لك ايفون ولا ندخلو لك نوكيا باش ديري لنا ال live من تما، والطوموبيل باش تدوري، انت ما تقدريش تمشي هكا في ال patio، تقعدي تدوري هكا في الصاله. كيفاش نديرو لك دوكا؟ نديرو نداء المدير السجن. تحياتي للسلطات ديال الامن عنابه، les hommes، البق ما يزغدش. الاولى سلكتي وتمتم درتي الدعاره، وعلاش تقولي للشرطي، تقولي له واش حبيت ندير لك كيما فلان نديك تخدم في الصحراء؟ ها راه مداوك. واش ثبت لك السلطات الجزائرية؟ ما ها تحياتي لكم les hommes، ها كنحبكم، ها les hommes، يدي في يدكم، ها نتوما ديروا خدمتكم وانا ندير خدمتي، وهي رايحة. وتحية الجزائر. راني نتخيل فيك دوكا في الصاله هكذايا شيراز، ويلا البوطوكس هبط لك وهذاك البطبوط فشل ولا ما ولاش parce que ما كاش les crèmes، كيفاش نديرو دوك؟ راني نفكر فيك يا اختي، انا راني نفكر فيك، راني نفكر فيك هاكا، وتمسحي ب les toilettes، وانت على بالي تمسحي بال papier. C'est grave، لا c'est grave. هاكدا وديري la chaîne وتدوشي معاهم هاكا بالاخر. وال peignoir كيفاش ندير لك على ال peignoir؟ نبعث لك ثاني peignoir فيرساتشي ندخله لك للسجن؟ ها قولي واش peignoir حبيتي، ال rose ولا ال blanc ولا تاع قشيحه؟ كيفاش نديرو؟ Ça fait peur, hein. لا ça fait peur. نبعث لك واحد فيرزازي تلبسي هكذا في السجن وتدوري عليهم في السجن، وما نسالكش هذيك البوندا، هذيك البوندا اللي فيها هنايا الورد، زعما راكي في هاواي تشتي، على بالي تشتي هذوك ال fleurs، على بالي، على بالي، normal normal، ما تقلقيش، مفروجه ان شاء الله، مفروجه. يا يما يا يما على شيراز في السجن. كاش محامي شباب يتصل بيا.